السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال الكونترول الثاني الخاص بمادة الرياضيات بالنسبة للسنة الثانية إعدادي مسلك التولي. أول حاجة تنكتبوها في الفرض هي القسم ديالنا، تنكتبو مثلا دوزيام اني كوليج باركور انترناسيونال، تنكتبو هنايا واش الثانية 3 الثانية 4 ولا الثانية 5 على حساب القسم اللي تقرا فيه. ثم ثاني حاجة تنكتبوها هي النسب ديالنا، ثم الاسم، ثم الرقم الترتيبي. هذا الإطار خاص بالنقطة اللي غادي يعطيك الأستاذ إن شاء الله. تنتمنى كلشي يجيب 20/20 إن شاء الله. إكزرسيس واحد. في إكزرسيس واحد عندنا لا كيسيون الأولى ديتيغميني لو سين دي نومبر راسيونيل سويفون، بمعنى حدد الإشارة ديال هاد الأعداد اللي عطاك هنايا، حدد الإشارة ديالهم، واش ان نومبر بوزيتيف و بيان ان نومبر نيجاتيف. باغ إكزومبل عندكم 13 على 12 على بويسونس 5 إيت ان نومبر راسيونيل، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هنايا كنلاحظو بأنه عندنا لا باز اي بوزيتيف، لا باز بوزيتيف و ليكسبوزون امبير. دونك ملي تكون لا باز بوزيتيف راه لو نومبر ايت ان نومبر بوزيتيف. غادي نمرو لو نومبر الثاني، عندنا موان 8 سيغ 17، موان 8 سيغ 17 على بويسونس 11. هاد لو نومبر عندنا لا باز نيجاتيف، لا باز نيجاتيف و ليكسبوزون ان نومبر امبير، ان نومبر امبير. دونك ملي تكون لا باز نيجاتيف و تيكون عندك ليكسبوزون ايت ان نومبر امبير، دونك لو نومبر تيكون، دونك هاد لو نومبر غادي يكون ان نومبر نيجاتيف، un nombre négatif. Très bien. Donc on passe à la deuxième question. أتمم بالعدد المناسب. Complété par le nombre qui convient. عندكم 3 sur 2 fois un nombre est égal à 0. اشنا هو العدد اللي غنضربوه في 3 sur 2 ويعطينا 0؟ شنو هو العدد اللي غنكتبو هنا؟ بطبيعة الحال 0، لأن أي عدد ضربتيه في 0 تيعطيك 0. moins 21 sur 15 fois un nombre est égal à 1. اشنا هو العدد اللي غنضربوه فوا moins 21 sur 15 ويعطينا 1؟ بطبيعة الحال هو لانفيرس ديالو. اشنا هو لانفيرس ديال هاد العدد؟ هو 15 divisé par moins 21، يعني 15 مقسومة على moins 21، مقسومة على moins 21. دونك هذا هو لو نومبر اللي عندنا، لانفيرس ديال هذا. ثم 2 sur 25 على بويسونس 0 تيكال ا كومبيان؟ أي عدد رفعناه الصفر فهو واحد، دونك لو ريزلتا هو واحد. عندنا ثاني هنايا 2007 على بويسونس 1 est égal à combien؟ 2007 على بويسونس 1 est égal à 2007، لأن أي عدد رفعتيه أس واحد تيعطيك العدد نفسه. 10 على بويسونس 5، 10 على بويسونس 5 شحال تتساوي؟ هي تنكتبو واحد و تنكتبو العدد اللي عندنا في الأس هنايا هو عدد الأصفار اللي غادي يكونو مورا واحد. مثلا هنايا عندكم 10 على بويسونس 5، غتكتب واحد وتكتب العدد اللي عندك في الأس هنا هو عدد الأصفار، دونك غنكتبو 5 ديال الأصفار. دونك هاد 10 على بويسونس 5 راه تتساوي 100,000. هنايا تاني عندكم 10 على بويسونس موان 7. في هاد الحالة ملي تيكون الأس نيجاتيف و لا باز 10 تنسبقو الأصفار، يعني غنديرو 7 ديال الأصفار، 7 ديال الأصفار عاد غنكتبو واحد. دونك لو ريزلتا هو 0,0001. ثم عندكم في هاد ليكسبرسيون 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 5 فوا 5 فوا، دونك غادي نديرو تيكال ا 3 على بويسونس 5. تري بيان. هنايا تاني عندكم في هاد ليكسبرسيون عندكم 16 على بويسونس 16 sur 13 على بويسونس موان 8 est égal à 13 sur 16 على بويسونس كومبيان؟ يعني هنايا كتلاحظوا بأن عندنا 16 على 13، لانفيرس ديال 16 على 13 هو 13 على 16، وهاد الأس دابا شنو غادي يطرى ليه ملي تنديرو لانفيرس؟ يعني الأس غادي تبدل ليه الإشارة ديالو غادي يولي بلس 8 ou bien 8 بلس 8. Très bien. Maintenant, on passe à la troisième question. بالنسبة à la troisième question, عندكم calculer et simplifier ce qui suit.
calculer et simplifier ce qui suit. بمعنى احسب وبسط ما يلي. احسب وبسط ما يلي. عندكم الاكسبرسيون الاولاني 3 sur 2 fois 5 sur 9. دونك في لا ملتيبليكاسيون تنضربو البسط في البسط والمقام في المقام. غادي تعطينا دونك غادي تعطينا 3 fois 5 est égal à 15. 2 fois 9 est égal 18. هنا est égal إلا بغينا نختزلو دابا هاد التعبير غادي نقسمو البسط والمقام على كام؟ غنقسمو البسط على 3. نقدرو نقسمو البسط على 3 ثم على 3 ونقسمو المقام حتى هو على 3. علاش قسمنا على 3؟ لأن البسط والمقام من مضاعفات 3. 15 من مضاعفات 3 و 18 من مضاعفات 3. دونك شحال غادي تعطينا؟ دونك غادي نحصلو على 5 sur 6. دونك هذا هو لو ريزولطا اللي غادي نلقاو في هاد ليكسبرسيون. اش قالك هنا؟ احسب وبسط، يعني خاصك تحسب ودير الاختزال. ثم في ليكسبرسيون بي عندنا 11 moins 11 sur 3 moins 3 moins 11 sur moins 3 fois 8 sur moins 22. Donc on va multiplier. غادي نضربو البسط في البسط والمقام في المقام. غادي يعطينا 8 في 11 ولا ناقص 11 مضروبة في 8 ناقص 11 مضروبة في 8 على moins 3 fois moins 22 est égal moins 11 fois 8. شحال هي moins 11 fois 8؟ هي ناقص 88. دونك ناقص 88 مقسومة على 66. لأن ناقص 3 في ناقص 22 ناقص في ناقص غتعطيك زائد، عدد سالب مضروب في عدد سالب تعطينا عدد موجب، و 3 مضروب في 22 هي 66. ثم غادي نديرو لا سامبليفيكاسيون ديال هاد ليكسبرسيون، بمعنى غادي نختزلو هاد ليكسبرسيون. اختزلنا ب 11 غادي تعطينا ناقص 8. دونك إلا اختزلنا غتعطينا ناقص 8. ناقص 88 مقسومة على 11 هي ناقص 8، و 66 مقسومة على 11 هي 6. هذا قابل للاختزال، هذا باقي قابل للاختزال، خاصنا نختزلوه مازال. ناقص 8 على 6 يمكن لينا نختزلوه باقي، غادي يعطينا ناقص، إلا اختزلنا بجوج يعني 8 ناقص 8 من مضاعفات 2 و 6 من مضاعفات 2. دونك يمكن لينا نختزلوه بجوج ونديرو إلا قسمنا ناقص 8 على جوج هي ناقص 4. ناقص 4 مقسومة على 3. هنا نديرو القصر. مزيان. دونك لو ريزولطا هو ناقص 4 على 3. مزيان، تري بيان. دونك غادي نمرو ليكسبرسيون سي. في ليكسبرسيون سي on a 4 sur 3 fois moins 7 sur 4 fois moins 25 sur 10. دونك هاد ليكسبرسيون خاصنا نحسبوه ونديرو الاختزال، لا سامبليفيكاسيون ديالو. دونك كتلاحظوا بان عندكم موان 4، عندكم 4 في البسط وعندكم 4 في المقام. دونك هاد 4 يمكن لينا نختزلو بها من الوهله الاولى، من الاول يمكن نختزلو بهاد 4 مع هادي. مزيان. وكتلاحظوا ثاني بان ناقص 25 على 10 يمكن لينا نختزلوها ب5، يعني ناقص 25 مقسومة على 5 و10 مقسومة على 5. دونك غادي نحصلو على اش؟
غادي نحصلو على هاد ليكسبرسيون اللي هو غتبقى لينا ناقص 7 على 3 زائد ولا نضربها في الاختزال ديال العدد الثاني. دونك هنايا غادي نديرو العدد الاول هو غادي يبقى لينا ناقص 7 على 3. علاش؟ لان اختزلنا 4 مع 4 غادي يبقى لينا ناقص 7 على 3 فهاد لي دو نومبر الاولين. ثم غنديرو هنايا عملية الضرب، يعني مضروب في العدد هذا يمكن لينا نختزلوه ناقص 25 على 10 كنا يمكن لينا نختزلوه ب5 غادي تبقى لينا ناقص 5 على جوج، لأن ناقص 25 مقسومة على 5 هي ناقص 5 و10 مقسومة على 5 هي جوج. دونك يكفي أننا نديرو دابا لا ميلتيبليكاسيون ديال هاد لي دو نومبر. اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو هاد ليكسبرسيون، يعني غنديرو موان 7 فوا موان 5 موان 7 فوا موان 5 ونديرو تاني 3 فوا 2، يعني غنضربو البسط في البسط والمقام في المقام. موان 7 فوا موان 5 يتيغال 35، 2 فوا 3 يتيغال 6. دونك هذا هو لو ريزلتا فينال اللي غادي نحصلو عليه، وهو الريزلتا اللي هو مختزل. مزيان. في ليكسبرسيون دي عندكم لا ديفيزيون، في ليكسبرسيون دي عندكم لا ديفيزيون، عندكم 5 sur 7 divisé par 1 sur moins 3. دونك دائما لا ديفيزيون قلنا تنحولوها الى لا ميلتيبليكاسيون. ملي تكون عندك القسمه تتحولها لا ميلتيبليكاسيون. الطريقه باش نحولوها هي تنحتفظوا بالعدد الاول ها هو كما هو، ثم تنديروا المقلوب ديال العدد الثاني، يعني غنديروا 7 5 sur 7 ندير بعدا الكسر، يعني العدد الاول غادي نكتبوه كما هو ها هو 5 sur 7، والعدد الثاني غادي نديرو لانفيرس ديالو. شنو هو لانفيرس ديال 1 sur moins 3؟ هو moins 3 sur 1. ثم غادي نديرو هنايا لا ملتيبليكاسيون. تري بيان. عاد دابا غادي نحسبو. دونك هنايا غادي نديرو ملي عندنا الضرب غادي نديرو البسط في البسط والمقام في المقام. غادي نحصلو على موان 15، يعني 5 مضروبة في موان 3 غتعطينا موان 15، وغادي نديرو لا ملتيبليكاسيون ديال 7 فوا 1، يعني هنايا غادي تعطينا في البسط تكون عندنا موان 15 وفي المقام غتكون عندنا 7. تري بيان. دابا غادي نمرو ليكسبرسيون او. في ليكسبرسيون او تا هو نفس الحاجه، عندنا القسمه. دونك ملي تكون عندك القسمه غادي تحولها الى جداء. باش نحولها الى جداء خاصنا نحتفظوا بالعدد الاول كما هو ونديروا المقلوب ديال العدد الثاني. مزيان. بمعنى العدد الاول هو 12 غادي يبقى هو والعدد الثاني هو 4. لانفيرس ديال 4 هو 1 sur 4، يعني هنا غادي نكتبوا 12 sur 5 كما هي، وهنا غادي نكتبوا 1 sur 4 1 sur 4 وغتكون بيناتهم لا ملتيبليكاسيون، يعني القسمة تحولت الى ضرب. ثم غنديرو ايكال ونحسبو 12 فوا 1 وغنديرو 5 فوا 4، يعني البسط في البسط والمقام في المقام. يعني شحال غتعطينا 12 فوا 1 هي 12، 4 فوا 5 تيغالا 20. ثم هذا العدد راه قابل للاختزال، هذا العدد اللي حصلنا عليه راه قابل للاختزال. الاختزال ديالو هو 3 على 5. دونك كنشكركم على المشاهده، ما تنساوش تابوناو في لاشين وتضغطوا على زر لايك الفيديو باش ديما توصلوا بالجديد، وكنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو، وشكرا لكم على المشاهده مجددا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى.